كاين، فهمتيني؟ في كلتا الحالتين راه الالم كاين، سواء كنتي كدير داكشي اللي خصك دير او لا، سواء ما كنتيش كدير داكشي اللي خصك دير وعارف انه راه خصك دير هذاك الشيء ولكن انت ما كديرش. هنا في جميع الحالات ولا في الحالتين بجوج كتحس بواحد الالم وبواحد كما تنقولوا عدم الارتياح او ال discomfort، وديما ما مرتاحش. اللهم donc اللهم الالم ديال الخدمة اللي غتعطيك نتيجه، ولا الالم ديال الندم اللي ما كيعطيش نتيجه، كتبقى فقط عايش في واحد الالم اللي مستمر ديال هذا اصعب الم، ديال انك انت عارف راسك شنو خصك دير ولكن ما كديروش، عارف راسك انك ما خصكش تسكرولي وكتسكرولي، عارف راسك انك خصك تمشي تقرا ولكن ما كتقراش، عارف راسك انك خصك تمشي la salle ولكن ما كتمشيش la salle، عارف راسك انك ما خصكش تاكل مثلا واحد النوع الماكلة ولكن كتمشي تاكلها، عارف راسك خصك تمشي طيب مثلا راسك وتقاد شي حاجة في الدار ولكن ما كتمشيش ديرها، عارف راسك مثلا ما خصكش تمشي تهضر مع هذيك خيتنا وتضيع معاها الوقت ديالك ولكن كتمشي تضيع معاها الوقت ديالك. وهذا الشيء ملي كديرو كيعطيك واحد الالم اللي هو خايب بزاف. علاش؟ حيت انت واعي انك ما خصكش دير واحد الحاجة وكان رغم ذلك كديرها. ولكن الا مشيتي la salle غتحس بالالم، الا حبستي الهضرة مع ديك خيتنا ولا مع ديك البنت ولا مع ديك السيد اللي انت او اللي انت عارفه راسك ما ولا عارف راسك ما خصكش تهضر معاه وكيضيع عليك وقتك، فيه الم حيت ولفتي تهضر معاه. الا ما كتسكروليش كاين الم حيت دماغك ولا مخرب. الا مشيتي طيب في الدار ولا تمشي توجد شي حاجة لراسك كاين الالم. الا نعستي بكري وفقتي بكري كاين الالم. الا خدمتي وتكونسونطريتي 4 5 ديال السوايع على واحد الحاجة كاين الم. الا مشيتي تقاد تقرا وتراجع وتوجد راسك الفروض ديالك والمسائل ديالك ديال القراية ديالك كاين الم. ولكن على الاقل هذا الالم هذا عنده نتيجة معينة وعنده نتيجة ايجابية. donc اختار ما بين جوج ديال الالمين، واش الالم اللي عنده نتيجة ولا الالم اللي كيخليك فقط في واحد الدوامة اللي لا تنتهي. تحياتي.